Hello and welcome my dear students. معاكم مستر محمد الحميد. Today we're gonna talk about the volume of the cube. الليسون ده ليسون مهم جدا، فيه تريكس كتيرة جدا، محتاج تركيز عالي. درسنا قبل كده volume of cuboid. الفوليوم اوف كيوبويد شبه الفوليوم اوف كيوب بالظبط، والاثنين شبه بعض. حتى اصلا تعال نتفرج على الكيوب كده هتعرف ان هو اصلا كيوبويد. The opposite solid is a cuboid. اللي قدامك السوليد اللي قدامك ده is a cuboid where its dimensions are equal in length. يعني التلاتة dimensions بتوعه اللي انت دارسهم معايا length width and height التلاتة are equal. حتى هنا بيقول لك length equals width equals height. In this case this solid is called a cube. في الحالة اللي احنا بنتكلم فيها دي لما يكون اللينث زي الويدث زي الهايت، في الحالة دي السوليد هيبقى اسمه cube. Then the cube is a special case of the cuboid when the length equals the width equals the height، اللي هو في الآخر هنقول edge length علشان ال 3 dimensions equal. يبقى تعرف إن هما الاتنين قرايب والاتنين شبه بعض جدا، ويجي يسألك سؤال complete ويقول لك the cuboid is a cube in which the cube is a cuboid in which the 3 dimensions are not. The 3 dimensions are equal. يبقى الكيوب هو عبارة عن كيوبويد بس 3 dimensions بتوعه بقوا equal، فأنت لازم تبقى فاهم ده لأن ساعات بتتسأل عليه. يبقى بيقول لك the cube is a cuboid with equal dimensions. حتى قايلها لك هنا في الجملة، هي دي الجملة اللي ممكن تتسأل عليها، إن كيوب هو كيوبويد بس الدايمنشنز بتاعته are equal. قام بيقول لك هنا rule the volume of the cube equals the edge length times itself or we say side times side times side. ده في أسرع شكل ليها. طيب في حاجة لازم نتعلمها، إن الكيوب is full of tricks. مبدئيا it has 6 faces. Each one of them is in the form of a square. كل واحد منهم على شكل square. وعلى فكرة ال 6 squares are equal in area. كلهم زي بعض exactly. ال 6 squares دول are equal in area. وساعات بنقول congruent. 6 squares that they are congruent. كلهم congruent يعني exactly the same، بس خليك في كلمة equal in area. وعنده 12 edges زيه زي الكيوبويد. عنده 12 edges بس خليك عارف ان 12 edges دول برضو are equal. خليك فاكر الكلام ده لان الكلام ده هو مدخل التريكس بتاعة الكيوب. طيب في عندنا حاجة لازم نكون دارسينها في الكيوب، حاجة اسمها تريكس. هو هيعملها لك طول السؤال، وانت كل تريك في طريقة بتهرب بيها من التريك ده. يعني انا هقول لك تريك البلان بتاعتك، الريزلت اللي هتحصل عليها لما تهرب بالطريقة اللي هي اللي عندنا دي. طيب فور اكزامبل لو عندك التريك الاولاني بيقول لك الايدج لينث اللي هو السايد، وبيقول لك هات لي الفوليوم، هتعمل سايد تايمز سايد تايمز سايد. طيب التريك الثاني اللي ممكن يقول لك perimeter of one face، هو يجيب لك البريمتر بتاع واحد من ضمن الفيسز، تقوم انت عامل ديفايد 4، ساعتها هيجي لك الايدج لينث اللي هو السايد. خد بالك عشان كل تريك ليه طريقه في الهروب. يبقى انت بتقرا السؤال كويس وعينيك دايما بتلاحظ الكلام اللي زي كده، لان كل كلمه ليها طريقه في التصرف. فالايدج لينث هو دي الحاجه العاديه والسامبل والستاندرد البسيطه جدا. فانت بتعمل سايد تعمل سايد تعمل سايد. لو جه قال لك بريمتر اوف وان فيس لازم تفك كده، تعمل ديفايد 4 الاول فيجي لك ايدج لينث، تقوم عامل بعد كده هو تايمز نفسه. طب لو قال لك the sum of all edges، انت عارف ان all edges عددهم 12، تقوم انت عامل ديفايد 12 هيجي لك الايدج لينث. طب لو جه قال لك area of one face، او ممكن يقول لك base area، انا كاتب لك كلام ممكن يجي بطريقتين area of one face او base area، هتعمل حاجه اسمها square root of this area هيجي لك الايدج لينث. انا عامل نجمه هنا عند الايدج لينث على اساس انك تفهم انه لما تجي لك يبقى انت خلصت. هتعمل هي تعمل نفسها في حاله لو كان هو طالب منك الفوليوم. طيب هنا لو قال لك the sum of the areas of all faces، تقوم انت عامل سكوير روت وتحت الروت تعمل اريا ديفايد 6، الاريا اللي هو جايبها لك ديفايد 6. وممكن الناس اللي معهاش ساينتفك كالكوليتر تعمل ايه في الحاله دي؟ تعمل ديفايد 6 الاول فيجي لهم اريا اوف 1 فيس، يعني يجي لهم اريا اوف 1 فيس بعد كده يرجع للستيب اللي فوقيها دي، وفي وسط الحل هنقول بتتحل ازاي. اخر تريك ممكن يجيبه لك هو يجيب لك الفوليوم ويقول لك find the edge length، ساعتها بتعمل حاجه اسمها cubic root، او بتفكر في number if you multiply by itself 3 times you will get
the volume. فانت هنا عندك كذا واي تفكر، يا اما تحل بالساينتفك كالكوليتر. طيب معلومتين صغيرين لازم يبقوا في مخك دايما حاضرين طول ما انت بتذاكر الليسن بتاع الكيوب، لان الكيوب زي ما انا قلت لك في الانترودكشن بتاعنا is formed from 6 faces each one of them is a square. كل واحد من ال6 faces دي is a square، وطالما كل واحد منهم is a square يبقى انت تفكر في الاريا اوف سكوير اللي انت درستها زمان اللي هي سايد تايمز سايد، وتكون برضو حاضر في ذهنك الرول بتاع البريمتر اوف سكوير اللي هو سايد تايمز 4. بعد مذاكرتك ومعرفتك للورقه اللي هي فيها التريكس والبلانز والريزلتس تقدر دلوقتي تحل اي سؤال كيوب. وعلى فكره الورقه دي او الطريقه دي في التعامل انت مع الوقت وباي براكتسنج هتلاقي نفسك مش ملزم على حفظها، وهتلاقي نفسك عارفها ناتشرلي. فعلشان كده انت لازم تتدرب طول الوقت على انك تحل اسئله. اوكي نشوف مع بعض كده شكل الاسئله عامل ازاي ونحل على طول. The cube is a cuboid with not dimensions. with طبعا هنا دي الجمله اللي احنا قلناها في الاول with equal dimensions. لو كانت الدايمنشنز بتاعتك equal يبقى الكيوبويد ساعتها هو ده يعني اتحول بقى كيوب. The cube is a cuboid. الكيوب هو كيوبويد لو الدايمنشنز بتاعت الكيوبويد دي بقت equal. If the dimensions of a cuboid are equal، لو dimensions بتاعت الكيوبويد are equal then it is called a cube. هو هنا بيعرفك على شكل الأسئلة اللي ممكن انت تتسألها في الجزء ده. The volume of a cube equals، ممكن واحد يعمل لي كده side S صح، side times side times side. Or we can say edge length times itself. الكلام ده كله صح. If the edge length of a cube is 3 cm then its volume is كام centimeters cubed؟ هتقول لي volume equals 3 times 3 times 3 اللي هي equals 27. طبعا هو كاتب لك سنتيمتر كيوبد، وخد بالك ان اليونت سنتيمتر. انت عليك دايما تكون خليك شاطر وانت بتقرا السؤال، بص على النمبرز وبص على اليونتس، ركز في الكلام ده لان ده مدخل التريكس، النمبرز واليونتس. واعرف هو بيتكلمك عن كيوب ولا كيبويد، اعرف جايب لك ايه وبيسالك على ايه. Question E. The edge length of a cube is 0.6 decimeters. Then its volume is كام سنتيمتر كيوبد؟ طيب ده جايب لك ديسيمتر، وخد بالك ده length of a line، length عادي بتاع لاين، يبقى دي الديسيمتر عادية. احنا كنا عارفين كده ان الديسيمتر والسنتيمتر في ما بينهم 10. لو احنا نازلين تايمز، لو احنا طالعين ديفايد. ده الكلام اللي انا عارفه. طيب انا دلوقتي من الديسيمتر لسنتيمتر هعمل تايمز 10، يبقى هعمل تايمز 10 هتبقى ايكوالز 6 سنتيمتر، مش كده؟ خد بالك ليه حولت لسنتيمتر؟ لانه هنا قال لي ديسيمتر بعد كده قال لي في الاخر سنتيمتر كيوبد فاينلي. فانا هحول من هنا وبعد كده اطلع الفوليوم على طول، يبقى فوليوم ايكوالز 6 تايمز 6 تايمز 6 اللي هي ايكوالز 216 سنتيمتر كيوبد اللي هو اوريدي كاتبها لك. طيب تعال نتاكد منها. دي اسمها بيرفكت كيوبس. 6 times 6 times 6 equals 216. اوكي يبدأ معاك بقى الاشتغالات والتريكس. ركز في القراية، اعرف هو جايب لك ايه. بيقول لك هنا if the perimeter of one face، اهو التريك اهو، جملة التريك اهي. اعرف هو جايب لك ايه. ده اول حاجة، جايب لك perimeter of one face of a cube is 8 سنتيمتر. هات لي الفوليوم. طالما هو جايب لك perimeter of one face، بص بقى هنا انت دي في مخك المفروض لو جه قال لك perimeter of one face لازم تعمل divide 4 عشان تطلع side. يبقى تقوم انت نازل هنا كده هتقول لي side equals ال 8 اللي هو جايبها لي دي هعملها divide 4. هو كده التريك كده بيتفك بديفايد 4. 8 divide 4 equals 2 سنتيمتر. تقوم مطلع لي الفوليوم، ما هو طالب منك فوليوم، اوعى تسيب لي الاجابه عند 2. هتقول لي فوليوم equals 2 times 2 times 2 اللي هي ب 8 سنتيمتر كيوبد. فهمت بتتعامل ازاي؟ طيب تعالى نشوف question J. If the area of one face of a cube is 25 centimeters squared then its volume. اعرف لما يقول لك area of one face تتصرف ازاي. لو هو طالب منك area of one face، طالب منك area of one face، ده المطلوب منك، او سوري ده التريك اللي هو جايبه لك.
لو هو التريك اللي جايبه لك، احنا كاتبين فوق تريك هنا، طالما التريك اللي هو جايبه لك area of one face، يبقى حضرتك هتعمل سكوير روت للاريا دي عشان تطلع السايد. تعال نشوف كده. بيقول لك area of one face، تقوم انت جاي تقول لي عايز بقى تحل بستبس، هتقول لي side equals square root الاريا اللي هو جايبها لك اللي هي 25، square root of 25 اللي هي equals 5 سنتيمتر. في ناس بتحل هنا منتلي على فكره، سكوير روت كانك بتسال مين النمبر اللي تايمز نفسه يجيب لي 25، النمبر هو 5. في ناس بتعرف تحل ده without even using the radicals واللي هي السكوير روتس والكلام ده. طلعنا السايد ب 5 سنتيمتر، تقول لي خلاص انا اقدر اجيب الفوليوم لان ما عندي السايد اللي هي 5 times 5 times 5، لان ده السايد بتاعي، فتطلع 125 سنتيمتر كيوبد او كيوبيك سنتيمتر، القرايتين صح. تعال نشوف question H ونفهم التريك اللي فيه ونفكه وبعد كده نطلع فوليوم. question H هنا بيقول لي the volume of the cube in which the sum، اقرا الكلام عادل بقى، the sum of all its edge lengths، جايب لك السم بتاعت الادجز كلها، جامع لك ال 12 edges مع بعض، بيقول لك ب 36. تقوم حضرتك وانت حافظ بقى اهو بيقول لك the sum of all edges اللي هي دي كده، يبقى انت تفك التريك ازاي؟ divide 12. افهم كل كلمه وكل تريك ليها طريقه في التعامل. يبقى علشان تطلع السايد لازم تعمل divide 12 firstly. اقوم جاي هنا كده هقول side equals، طبعا اوعى تقول لي 36 times 36 times 36، انت كده بوظت السؤال خالص، لان ده common mistake، كله بيتعامل مع 36 دي يقعد يعملها تمز نفسها 3 مرات. هو ده edge length اصلا؟ لا طبعا، ده the sum of all its edge length. فتقول لي side equals ال 36 الموجوده عندك دي تعملها divided by 12. 36 divided by 12 equals 3. تمام؟ اوكي 3 سنتيمتر. تقوم جاي بقى الخطوه اللي جايه تقول لي خلاص انا اقدر دلوقتي اجيب لك الفوليوم اللي هو 3 times 3 times 3 اللي هي هتطلع ب 27 سنتيمتر كيوبد، وهو كاتبها لك. ولو ما كانش كاتبها كنت انت لازم تكتبها، لان الفوليوم الستاندرد يونت اللي بتتقاس بيها هي السنتيمتر كيوبد، لان احنا كاننا بنعد كيوبس واحنا موضحين ده في فيديو قبل كده. طيب question J بيقول لي if the total area of a cube equals 24 centimeter squared then its volume equals كام سنتيمتر كيوبد. طيب خد بالك من الكلمة، كلمة total area. يعني ايه total area؟ يعني الاريا بتاعت السكس فيسز كلهم، هو مقدمها لك اهي 24 سنتيمتر سكوير، دي الاريا بتاعت السكس فيسز كلهم مع بعض all together، هو مقدمها لك كلهم. وعايز الفوليوم، هتقول لي الاول في طريقه للفك هنا لان ده تريك معين لازم تفك التريك ده. التوتال اريا دي ليها طريقه اللي هي احنا هنا كده، انا قلت لك the sum of areas of all faces او total area، بتعمل سكوير روت وتجيب لي الاريا ديفايد 6 عشان تفك، ما هم الفيسز كلهم فلازم تعمل ديفايد 6. ممكن واحد يقول لي يا مستر انا بحلها على 2 ستيبس، صح. لو قسمنا دي على 2 طلاب كده، واحد هيعمل لي كده يقول لي سايد ايكوالز، ده اللي هو السريع بقى، الاخ السريع بيقول لي اريا، الاريا اللي هي كلها اللي هي 24 ديفايد 6، هحطها تحت الروت يا مستر وهي تحل نفسها. واحد هيقول لي كده، واقول لي بقى انا بايه الكالكليتر الساينتفك بتاعي اخلصها على طول اهو، ادي سكوير روت 24 ديفايد، خلينا بالديفيجن، 24 ديفايد 6 اللي هي ايكوالز 2. ده في الستودنت ده اللي هو بيخلصها في 1 ستيب 2 سنتيمتر. عايز الفوليوم يا مستر، خلاص الفوليوم ايكوالز 2 تايمز 2 تايمز 2 اللي هي ب 8 سنتيمتر كيوبد، اللي هي تتكتب على طول 8 هنا. ده في طالب كده. وفي واحد تاني يقول لي يا مستر انا ما بحبش استخدم الساينتفك كالكوليتر، معيش ساينتفك، ما عنديش، ما اشتريتش السنه دي، اعملها ازاي؟ طيب ده يحلها كده، هو عنده الاريا اوف اول فيسز ده توتال اريا، فهيقول لي اريا اوف 1 فيس، هطلع لك يا مستر الاريا بتاعت الفيس الواحد اللي هي ايكوالز، اخد ال 24 الاول ديفايد 6 اللي يطلع ب 4 سنتيمتر سكويرد عشان دي اريا. طلعت لك كده مستر الاريا اوف 1 فيس صح؟ هقول لك السايد ايكوال كام؟ انا عارف يا مستر ان السايد هيبقى ايكوال سكوير روت ال 4
اللي هي كاني بسال نفسي مين النمبر اللي تايمز itself equals 4 اللي هو 2 سنتيمتر. يبقى بعد كده مستر بقى فاينلي هطلع لك الفوليوم اهو، اللي هي زي ما احنا اتفقنا 2 times 2 times 2 equals 8 سنتيمتر كيوبد، والاثنين وصلوا للاجابه الصح. واحد بيحل منتلي، واحد بيحل باي يوزنج ذا كالكوليتر. فاينلي انا عايز الاجابه تبقى مكتوبه في ورقه الامتحان عندك. طيب نشوف مع بعض الكويستشن ده. انا بحاول ان انا انقي اسئله تكون فيها افكار مختلفه، ما بحبش احل اسئله كتير عندها نفس الفكره. لا انا عايزك تخرج من الفيديو في تنوع، شفت كذا حاجه، مش مسكت فكره واحده قعدت احل عليها. طيب هنا في ده كويستشن اصلا في اصله كانت تشوز، انا خليته كومبليت. وتعالى نبص مع بعض كده. A cube its volume is 1/8 centimeter cubed. Then the perimeter of one face. خد بالك السؤال غريب، هو جايب لك فوليوم وطالب منك perimeter بتاع one face. وخد بالك الفيس بتاع الكيوب is in the form of a square. اي فيس من ضمن ال 6 faces of the cube is in the form of a square. خلينا متفقين على كل البروبرتيز عشان لازم تبقى حاضره في ذهنك طول الوقت، طول ما انت عمال تحل، لان دايما هسالك عن اي حاجه من البروبرتيز بتاعت الكيوب. انا بقول لك الكيوب كل واحد منهم سكوير، هتلاقيني دلوقتي بقول لك ايه البريمتر اوف سكوير. ما هو الرولز دي لازم تبقى حاضره في ذهنك، ما ينفعش تبقى انت في سنه 6 ابتدائي وتكون الرولز دي مش موجوده في ذهنك وتعرف ترد عليها بسرعه. طيب هو جايب لك الفوليوم 1/8 سنتيمتر كيوبد. تيجي نطلع السايد، هتقول لي سايد equals cubic root of 1/8. ليه يا مستر عملت cubic root؟ لان لان انا عندي هو جايب لي الفوليوم، عايز اطلع السايد، واحنا درسنا ده مع بعض في التيبل فوق. لو هو جايب فوليوم وانت عايز تطلع السايد هتعمل cubic root. طيب cubic root of 1/8 اللي هي، تعالى نشوفها كده مع بعض. طبعا ما يحلش دي الواحد معاه scientific، وهقول لك ازاي نتصرف فيها. 1/8 اللي هي equals half cubic root of 1/8 اللي هي equals half. يبقى السايد طلع بكام؟ بهاف. بيقول لك find the perimeter بقى. البريمتر اللي هو equals side times 4 اللي هي equals half times 4 اللي هي هتطلع ب 2 سنتيمتر. يبقى البريمتر بتاعي ب 2 سنتيمتر لأن البريمتر of square هو side times 4. طيب وبرضه الطالب اللي بيحل منتلي ازاي يحل الكيوبيك روت بتاعت 1/8 دي وهو معهوش كالكوليتر. الكيوبيك روت دي كانها اتوزعت فوق كيوبيك روت اوف 1 اوفر كيوبيك روت اوف 8. ده شغل تاني اعدادي اللي انا بعمله ده عشان تبقوا فاهمين بس. كيوبيك روت اوف 1 اللي فوق لوحدها ب 1 لان 1 تايمز 1 تايمز 1 هي نفس ال 1 اللي تحت. كيوبيك روت اوف 8 اللي هي مين تايمز نفسه 3 مرات يجيب 8، هتلاقي الاجابه 2. فلو الطالب بتاع اللي بيحل منتلي عايز يحل هيطلع الهاف بالطريقه اللي انا قلت لك عليها دي. طيب اوكي كده احنا خلصنا الكويستشن ده وهنشوف كويستشن تاني ويكون في فكره ثانيه. اوكي طبعا الفكره دي من الاسئله المفروض الطالب يكون يعني حلها لما زهق من كتر ما حلها. Which is greater in volume؟ ده السؤال الاساسي الاولاني. A cuboid whose dimensions are 12 10 8 centimeters or a cube of edge length 10. طيب بيسألك مين اللي الفوليوم بتاعته greater؟ تقوم انت تقول لي volume of cuboid. تعالى نشوف الكيوبويد اللي هي equals 12 times 10 times 8 equals، وهنطلعها دلوقتي، وجايب لك كيوب يبقى volume of cube. هو السؤال بيتحل على 3 steps، بتطلع الفوليومز وتقارن ما بينهم، اللي هي 10 times 10 times 10. هتطلع الإجابات كالتالي بقى. هنا 1000 سنتيمتر كيوبد. وتعالى نشوف التانية علشان ما يحصلش أي لخبطة، لأن احنا مش حمل إن احنا نتلخبط في أي حاجة واحنا بنحسب. 8 times 10 times 12 960. هتطلع 960 سنتيمتر كيوبد. طيب كده انت حليت خلصت؟ لا اوعى تسيب السؤال كده، لازم تقول لي الاستنتاج بقى الكونكلوجن. So هو بيقول لك which is greater in volume، هتقول لي so the volume of cube is greater
الفوليوم بتاعت الكيوب هي الجريتر، هي الاكبر من الفوليوم، لان الكيوب 1000 وده 960. لازم تكتب استنتاج. السؤال ده مهم جدا يا جماعه. which is greater in volume لازم تكونوا بتعرفوا تحلوه كويس. اوكي نشوف مع بعض الكويشن ده. فكره مختلفه ما اتكلمناش فيها، بس انت لازم مش كل حاجه تتقال لك، مش لازم كل المعلومات تتقال لك عشان حضرتك تعرف تحل. لا، مخ الانسان يقدر يربط افكار بافكار تانية، مش لازم كل حاجه فعلا التيتشر يقولها لك عشان تعرف تحل. بص كده. find the volume of the cube whose edge length is equal to the side length of an equilateral triangle. فكر وركز وافهم. we are talking about an equilateral triangle اللي هو التراينجل اللي ال 3 sides بتوعه are equal. بكلمك دلوقتي عن equilateral triangle. البريمتر بتاع الايكوالاترال تراينجل ده هنا البريمتر equals 30. يعني ايه بريمتر؟ يعني جمعت لك ال 3 sides مع بعض. البريمتر ب 30 يبقى السايد الواحد بكام؟ سهله جدا. لو البريمتر كان ب 30 وهو ايكوالاترال يبقى السايد الواحد ب 10، عشان 10 بلس 10 بلس 10 يجيبوا ال 30 اللي هو بيتكلم عنها. يبقى كده سايد equals 10 سنتيمتر. جت منين؟ عملت 30 ديفايد 3، قسمت ال 30 على الثلاثه الاخوات اللي زي بعض دول، طلع الواحد معاه 10 سنتيمتر. يبقى كل سايد ب 10 سنتيمتر. خلاص، يبقى ده كده احنا طلعنا السايد. هو بيقول لك الكيوب الادج لينث بتاعه زي السايد بالظبط بتاع الايكوالاترال تراينجل. يبقى هتقوم تقول لي بقى الفوليوم ايكوالز، خلاص طالما الكيوب الادج لينث بتاعه كده يبقى 10 تايمز 10 تايمز كمان مره 10 هتجيب لك 1000 سنتيمتر كيوبد، وهي دي الفوليوم بتاعتي بتاع السؤال ده. نشوف مع بعض ونقرا السؤال ده. السؤال موجود في كتاب الوزاره، جه في امتحانات كتير قبل كده زي ما احنا شايفين. وطبعا السورس هو المعاصر. A cube of cheese is of edge length 15 cm. It is wanted to be divided into small cubes. The edge length of each is 3 cm for presenting them through meals. يعني جبنه على شكل كيوب، قطعه جبنه على شكل كيوب الادج لينث بتاعها 15 سنتيمتر. عايزين يقسموها لسمول كيوبس برضو، قطع صغيره على شكل كيوبس برضو. الادج لينث بتاعت الواحده الصغيره 3 سنتيمتر عشان يقدموهم في وجبات وحاجات كده. calculate the number of the resulting small cubes. قول لي ايه اللي هينتج من السمول كيوبس دي، عددهم يبقى كام. السؤال ده فكرته واحده وثابته وموجوده منه كتير. هو بيقول لك is divided، هنقسمها. الفكره دي فكره تقسيم. انت عندك كانك عندك سكوير كبير وعايز تقسمه سكويرز صغيره، مثلا فور اكزامبل عايز تقسمه 4 سكويرز صغيرين. فالفكره دي انك بتعمل ديفايد، الفكره دي انك بتعمل ديفيجن، عمال تقسم. اي تقسيم او اي فكره ان حاجه كبيره بتتقطع لاجزاء صغيره كتير، الحكايه دي فكرتها فكره الديفيجن. طيب تعال نشوف كده بيتحل ازاي. تعال نحلها على one step. calculate the number of the resulting small cubes. هتقول لي number of small، على one step هحلها لك cubes equals fraction line. في الفراكشن لاين ده تقول لي ايه؟ volume of the cheese cube، الكيوب اللي هو بتاع التشيز ده over the volume of the small cubes. volume of the small cubes. هتعمل لي two volumes اللي هي equals وتقوم عامل fraction line. يبقى 15 times 15 times كمان مرة 15 عشان ده الإيدج لينث بتاع التشيز دي over 3 times 3 times 3. وبتتحل على الكالكليتر. بالنسبة للطالب اللي ماسك كالكليتر ساينتفك ممكن يعملها في 1 fraction، يعمل كده 15 times 15 times 15 وينزل تحت يكتب 3 times 3 times 3 اللي هي equals 125. ده بالنسبة للطالب بتاع الساينتفك كالكليتر. اخونا التاني بقى اللي مش معاه ساينتفك بيتصرف ازاي؟ بيعمل كده. هو خلاص طالب الساينتفك خلصها، بيحسب الثلاثه اللي فوق 15 times 15 times 15 لوحدهم. ده الاخ اللي ماسك بيسك كالكليتر مثلا 15 times 15 times 15 هتطلع 3375. يقوم كاتب فوق هنا 3375 ويقوم نازل تحت عامل 3 times 3 times 3 equals 27. يجي في اخر ستيب يعملهم ديفايد بعض اهو. يقوم عامل بقى كده 3375 divided by
27 equals 125. كده هو انا بحاول برضو اخاطب الستودنت اللي مش ماسك scientific calculator. يبقى 125 small cubes. اوعى تقول لي سنتيمتر لان انت بتعد كيوبس. بيقول لك calculate the number of the resulting small cubes. خلصناها في one step. وفي ناس بتحل منتلي، ممكن يعمل simplify كل 15 مع 3 كل 15 مع 3 يطلع له 5 times 5 times 5 يجيب الاجابه. في ناس بتحل منتلي، بيعرف يحل منتلي، طبعا ده سوبر. طيب السؤال اللي انا فكرته بحبها جدا، خليك عارف ان في شويه كي ووردز جوه السؤال بتدل على السؤال نفسه، يعني تخليك تبقى عارف نمط السؤال. بيقول لك هنا a metallic cube، كيوب معدني is of edge length 36 سنتيمتر. دايما لما بيفتح السؤال بكلمه metallic هتلاقيه بيقول لك melted and converted، يعني حاجه معدن ممكن يتم تسييحها واذابتها واعاده تشكيلها مره اخرى. بيقول لك metallic cube of edge length 36 سنتيمتر is melted. It is melted to be used in manufacture and it is converted into a cuboid in which the dimensions of the base are 48 centimeter and 27 centimeter. Calculate the height of the cuboid. افهم بقى الكلام وافهم السؤال. لما يجي يكلمك عن حاجة اتسيحت واتدوبت وبقت حاجة تانية، اعرف ان الفوليومز بتاعت الحاجتين equal. يعني انا بقول لك طبعا اشهر مثال نعرفه في حياتنا الحقيقيه الخواتم الذهب مثلا، بنروح نبيعها عند الراجل خاتم ذهب. اما هو بيشتري خاتم الذهب بيعمل ايه؟ بيسيحه، وهو بيدفع لك فلوس بيشتريه، بيسيحه ويدوبه مش عارف ايه ويدخل فيه مواد تانية وحاجات كده ويقوم بيشكله ويبيعه بسعر تاني، يعملوا شكل خاتم، يعملوا يدخلوا في سلسله بقى، يعملوا اي حاجه زي ما هو عايز ويبيعه بسعر تاني اغلى، وبالتالي بيكسب فلوس من هنا. فانت دلوقتي لازم تبقى فاهم وعلى يقين تام ان الفوليوم بتاعت الحاجه الاولانيه اللي انت اشتغلت عليها الاول هي ايكوال الفوليوم بتاعت الحاجه الثانيه اللي اتدوبت واتسيحت واتحولت ليه. طب تعالى نشوف بقى كده. يبقى تعالى نطلع فوليوم اوف كيوب. هنقول فوليوم اوف كيوب equals 36 times 36 times 36 لان ده الادج لينث. هو قايل لك ادج لينث يبقى عملت تايمز نفسها 3 مرات. طبعا هنا اللي هيساعدني هو الكالكليتر، مفيش وقت ان انا اضيع يعني ان انا اضيع وقتي معاه، يعني مفيش وقت ان انا اضيعه على ان انا احسبها منتلي، ده يبقى ظلم طبعا. 46656 اقوم كاتب هنا الاجابه النهائيه 46656 سنتيمتر كيوب، اللي هي طبعا القرايه الصح بتاعتها 46656، بس انا بقراها كده علشان نسهل الدنيا شويه على بعض. اوكي يبقى احنا طلعنا فوليوم اوف كيوب. تعال نشوف هو بقى بيسالنا على ايه. بيقول لك في كيوبويد، يعني تم تذويبها وتسييحها على كيوبويد، يعني اتنين فوليومز ار ايكوال. على فكره دي الفوليوم بتاعت الكيوبويد برضو. in which the dimensions of the base are 48 and 27. هات لي الهايت. انت كنت دارس معايا بقى في درس الكيوبويد ان كان عندي رول بيقول لك فوليوم اقسم 3 length width height. عايز الهايت خبي عليه، يتبقى لك ان الهايت equals volume over length times width اللي هي equals الفوليوم بتاعي اللي هو ده، نجيبه هنا كده 46656 over ال two dimensions اللي هو كلمة dimensions يعني length and width 48 times 27. طبعا تتحل على طول، لكن انا هراعي دايما الستودنت اللي معهوش scientific، اللي معاه scientific يعرف يحلها على طول من الاول، من هنا يعني من اول هنا كده يعرف يحلها. انما الطالب اللي معهوش scientific يضطر يعمل 48 times 27 equals 1296 1296 ويقول لي يا مستر انا اقدر اعمل ديفايد في الاخر بقى عادي حتى وانا معايا البيسك كالكوليتر. 46656 divided by انا بحل بطريقه البيسك كالكوليتر اهي اللي هي تجيب لي 36. يبقى الهايت بتاعي اللي انا طلع لي equals 36 سنتيمتر. وخليك عارف ان الهايت واللينث والويدث بيتقاسوا بالسنتيمتر العاديين. اوكي تعال نشوف مع بعض question 24. A commercial shop shows a cubic case with edge length 12. محل تجاري معين بيبيع شنطة كيس معينة على شكل كيوب. الادج length بتاعها 12 سنتيمتر. It is filled with honey. البتاعة بقى الكيوبيك كيس دي
الوعاء ده اللي شبه الكيوب مليان هاني، في جواه عسل مليان. ها calculate the amount of money that a person pays for buying 3 cases of honey if 1 centimeter cubed is sold for 0.05 pounds. يقول لي بقى قول لي كده لو في راجل راح يشتري 3 من الشنط دي الكيسز دي اللي هي مليانه هاني دي، ولو كان سعر السنتيمتر كيوب الواحد من الهاني 0.05 باوندز، يا ترى الراجل ده يدفع كام في 3 كيسز لو راح اشتراها؟ طيب اولا وقبل اي شيء لازم اعرف الفوليوم اوف ذا كيوبيك كيس. يبقى نيجي في اول ستيب هنقول فوليوم اوف cubic case equals side times side times side، لان هو جايب لك الedge length equals 12، هو قايل كده. يبقى انا هشتغل 12 times 12 times 12. هنحسب كل ده اهو 12 طبعا 12 times 12 times 12 1728 centimeter cubed. ده كده طلعت الفوليوم of the cubic case. طيب calculate the amount of money that a person pays for buying 3 cases. في هنا 2 ways. واحد يقول لي يا مستر طب انا ممكن اعمل النمبر تايمز 3 واعرف كلهم بكام. اوكي ممكن اعرف بقى. بص كده the amount، بص ممكن نقول ايه the amount of honey in the 3 cases، ممكن نقول كده، او ممكن نقول the price ممكن نمشيها كده the price of 1 case equals، طالما هي فيها العدد ده من السنتيمتر كيوبد، والسنتيمتر كيوبد الواحد ال 1 سنتيمتر كيوب بيتباع كده، يبقى انا البرايس اوف 1 كيس اجيب بقى الاماونت اللي هو كلهم تايمز البرايس 0.05 equals، وابتدي احسب دول واشوف فعلا البرايس بتاع ال 1 كيس كام اهي تايمز 0.05 equals، خليها اس دي 86.4 هتطلع equals 86.4 ال اي. ده كده البرايس اوف 1 كيس صح كده؟ طب ما تيجي نعرف بقى البرايس اوف 3 كيسز، عشان الراجل ده مش راح يشتري واحده، الراجل ده راح يشتري 3. يبقى the price ممكن نقول بقى هنا كده اخر ستيب so the price of 3 cases 3 شنط من دول equals الشنطه الواحده اللي هي الكيس الواحده دي الحاجه الواحده يعني 86.4 نعملها تايمز 3، هكررها 3 تايمز لان انا عايز اعرف الثلاثه منها بكام. يبقى 86.4 تايمز 3 equals 259.2، يبقى طلعت الاجابه النهائيه 259.2 LE. هو ده البرايس النهائي اللي الراجل يروح يشتري بيه 3 كيسز. اوكي اخر سؤال عندنا ان شاء الله وهنقفل بيه الدرس ده النهارده. نشوف مع بعض كده طبعا من المينستري بوك، حاولت ان انا اغطي اسئله المينستري بوك، اسئله الامتحانات، الاسئله الكومن اللي بتيجي كتير، وحاولت ان انا انوع واخلي الاسئله تبقى مختلفه عشان الطالب يستفيد اكتر من الفيديو. طيب a box of carton is in the shape of a cube. علبه كرتون على شكل كيوب. its external edge length is 30 centimeter. طيب an antique made of glass is put inside it. انتيكه يعني حاجه غاليه جدا هتتحط جواها، معموله من الجلاس من الزجاج، هتتحط جوه البوكس اللي هو بيكلمني عنه. يبقى في بوكس جواه حاجه غاليه، تعال نخلي الحاجه الغاليه دي اللي هي عامله كده، ماليش دعوه هي شكلها عامل كده، دي حاجه غاليه جدا تمام، وهتتحط جوه البوكس ده، وحاجه ازاز وممكن تتكسر ومش عارف ايه. and for protecting it from damage، عشان نحميها بقى من اي اصابات واي خبطات واي حاجه. the box is put inside another box of carton in the shape of a cube. البوكس ده الاحمر ده هيتحط جوه بوكس تاني اهو، تعال نخليه لا لونه مختلف، تعال نخليه لونه ابيض عشان يبقى مختلف عن الحاجه الغاليه اللي جوه دي. طيب هيتحط جوه بوكس تاني its internal edge length is 36 centimeter. The empty part between the two boxes is filled with a sponge. المكان الفارغ اللي ما بين التو بوكسز دول اتملى سفنج سبونج عشان يحفظ الحاجه، هم عايزين يحافظوا على الانتيكه الغاليه البتاع الصفراء اللي جوه دي غاليه قوي، عايزين يحافظوا عليها، حطوا سبونج هنا عشان ملوها من كل السايدز وبتاع، فبيقول لك calculate the volume of the sponge. طيب
هو عايز الفوليوم بتاع السبونج ده، الفوليوم ده. نجيبها ازاي؟ انت من زمان كنا عاملين نعودك على سؤال اسمه shaded area. نقول لك مثلا ادي سكوير وجواه ريكتانجل مثلا، ونقول لك find the area of the shaded part، ونعمل لك كده. تقعد انت تعمل الاريا بتاعت السكوير ماينس الاريا بتاعت الريكتانجل عشان تطلع الاريا اوف ذا shaded part. نفس الاستراتيجي اللي انت كنت بتحل بيها زمان الكويستشن ده. you are going to solve this question with the same strategy but بالفوليومز. المره دي هتلعب بالفوليومز بقى. هتقول لي الفوليوم اوف ذا بيج بوكس، البوكس الكبير اللي شايل البوكس الصغير اللي هو الايدج لينث بتاعه 36. يبقى volume of big box equals 36 times 36 times 36 اللي هي بتهيألي احنا كنا حالين دي من شويه فوق هنا في حاجه لسه كنا عاملينها 36 times 36 اهي 46656 اهي. يس. يبقى نقول 46656 centimeters cubed او cubic centimeter. ده volume of big box. خلاص تعال نطلع الفوليوم of the small box. نقول volume of the small البوكس الصغير اللي جوه small box equals هو numbers بتقول لي كام هنا small box 30 سنتيمتر. اوكي يبقى نعمل 30 times 30 times 30 equals 27,000 سنتيمتر كيوبد. آخر خطوة هتعمل subtraction الاتنين دول، هتقول لي volume of sponge equals 46656 minus 27000 و it's better to use the calculator علشان أنا مش حمل إنك تغلط لي في أي minus وأي plus، أو حل mentally بس finally use the calculator. 27000 أهي 19656 أهي equals 19656 centimeter cubed، وهو ده الفوليوم of the sponge. وبكده يكون السؤال بتاعي خلص ونكون خلصنا lesson of the volume of the cube. اتمنى تكون استفدتم من الفيديو ده، واتمنى تتفاعلوا مع الشانل بتاعتي، ولو عوزتوا اي حاجه اكتبوا في الكومنتس. شكرا ليكم، كان معاكم مستر محمد عبد الحميد، وشكرا.